السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قواعد مهمة المفروض تعرفيها وانت داخلة الجامعة، لأنك لو عرفتيها بدري صدقيني هتقطعي على نفسك شوط كبير جدا في انك تفهمي الحياة الجامعية دي، وتكوني الوقت ده استثمرتيه في نفسك انت. أول حاجة وانت داخلة الجامعة حددي أهدافك، اعرفي أولوياتك، اعرفي ايه بالنسبة لك أهم حاجة، وبعد كده تاني حاجة وتالت حاجة. بس الأولويات دي كلها نمشي في بعضها، لو تقاطعوا مع بعض بندي الأولوية لرقم واحد. انت اضرب اولويات. تاني حاجه، حاولي في فترة الجامعة ان انت تتعلمي مهارات الرد الكويسة، تتعلمي تقولي لا، اتعلمي ما توقفيش على كل حاجة بسرعة، خدي وقتك في دراسة الحاجة اللي بتجيلك دي وقولي اه او لا براحتك. تعلمي برضو ازاي تعتذري بلباقة، لان الحياة الجامعية حياة كبيرة وحياة مفتوحة، غير الحياة اللي كنا فيها حياة الثانوية. حياة الثانوية دي محدودة، الحياة الجامعية حياة كبيرة جدا جدا، بتواجهي ناس من مختلف الأطياف والمجتمع. اتعلمي ازاي تردي بتقولي لا. طيب، تالت حاجة اعرفي برضو ان في حياتك الجامعية الحياة دي فرصة لا تعوض. عندك فرصة كبيرة من ناحية الفراغ، من ناحية الوقت، تقدري ان انت تستثمري فيها نفسك وتتعلمي حاجات جديدة، تاخدي كورسات، تتعلمي انشطة، تروحي اتحاد الطلبة، تنمي من نفسك. هي فرصة فعلا لو استثمرتي فيها وفرتي على نفسك بعد ما تتخرجي حاجات كتيرة جدا هتتعلميها. هي الفترة دي فترة تضخي فيها كل حاجة. رابع حاجة، لازم تكوني في حياتك الجامعية لما تدخلي منظمة كل حاجة. خلاص عرفتي الجدول بتاعك، نظمتي وقتك بناء على الجدول اللي انت عرفتيه، خلاص عندك بقى ايه، ابحاث، عندك تسليم شيتات، حاجات زي كده بتكوني مدخلاها جوه جدولك. عندك برضو بحث جماعي بتكوني برضو مدخلاه جوه جدولك، وتكوني عارفه هتعملي ايه جوه البحث ده، وتكوني موزعه المهام على الفريق بتاعك. فريق هيجمع المعلومه، فريق هيبحث عن المعلومه، وهكذا بتوزعي المهام على الفريق بتاعك. اخر حاجه واهم حاجه، علاقتك بالله رقم واحد. ما تنسيش صلاتك، صيامك، ذكرك، وردك، ما تنسيش كل ده، النوافل، حجابك الشرعي، كل ده لازم يكون رقم واحد في حياتك الجامعية، ما تستغنيش عنهم أبدا. بس دي كانت أهم 5 نصايح حبيت أقولها لك وإنتي داخلة حياتك الجامعية، سواء كنتي في أولى كلية إلى رابعة كلية. بس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.